الفرحة والبسمة على اسمن، اسمك واسمي عطيونا الفرحة والبسمة على اسمن، اسمك واسمي. منتخبنا هو وحده بيجمعنا على نفس الكلمة، منتخبنا هو وحده بيجمعنا على نفس الكلمة. المنتخب السوري اكيد بتمنى له يكون اسمه اشهر من نار على علم وين ما راح. الله يربحوا وبتنتصر سوريا كلها على كل العالم يا رب. ان شاء الله بالتوفيق، وان شاء الله بيرفعوا راسنا وبيتاهلوا لكاس العالم 2018. ان شاء الله يفوز يا رب اكيد. والله الله محيينه، عم نتمنى له النجاح اليوم قبل بكره. فايزين ان شاء الله. ان شاء الله من الفايزين باذن الله. ان شاء الله فايز باذن الله، الله يجعله من الرابحين ويوفقه ان شاء الله يا رب، يكون من الفائزين يا رب بكل وقت يا رب ان شاء الله. أملنا بمنتخبنا كبير وآسيا نحن من كبارة. إن شاء الله يفوز بإذن الله. بتمنى له أكيد إنه يا ريت هيك يربح ونحن كلياتنا والله معهم. بتمنى له التوفيق والفوز ويحقق آماله بإذن الله. طبعا بنتمنى له الفوز لمنتخبنا، وبنتمنى له التوفيق إن شاء الله وللأعلى إن شاء الله فوز منتخبنا بإذن الله. النصر إلنا وبشكل دائم إن شاء الله، تحقيق الفوز بشكل دائم. يلا يا سوري شد الهمي، سوريا بيلبق للقمة. يلا يا سوري شد الهمي، سوريا بيلبق للقمة.